Bon, pour la deuxième partie, le titre dialogue quantité de matière pour les liquides et les solides. كان عندنا titre في الأحرى هو la masse, volume, pression et quantité de matière. كنا شلنا la quantité de matière N est égale à grand N divisé par NA. وشلنا la quantité de matière est égale à M divisé par V. M divisé par la masse molaire grand M. وشلنا ρ est égal à M على V. وشلنا la densité هي ρ على ρ de référence. وقلنا بالنسبة لي solide و liquide référence هو l'eau. دونك دابا غادي نشوفو حاجة وحدة أخرى. هادي شلناها لا ماس مولير ديك الحصة. هذا كذلك شلنا هاد الجزء هذا. ها هي غو إيتيكال ام على في اللي شلنا في الحصة اللي فاتت. دي إيتيكال غو على غو زيرو اللي فاتو يعني الفيديو يشوف لا بارتي 1 الجزء واحد. Donc pour les cours solides et liquides on prend l'eau comme référence. درنا هادشي كامل. Donc d'abord هنا غادي نبدا عندنا لا بارتي ديالنا. Quantité de matière à partir de sa masse. La quantité de matière N d'un échantillon de masse M et N est égal à M divisé par V. N égale à M divisé par grand M. عفوا نحفظها. N est égal à M على grand M. شلناها ونعاودوها. N en mol. La masse molaire en grammes mol moins 1 et la masse en grammes. وحدات مهمين. Concentration molaire. C'est quoi la concentration molaire? هي C كتساوي M على N على V. C كتساوي N على V. La quantité de matière divisée par le volume. C est égal à N divisé par V. هادي تا هي نزيدوها. Et la quantité de matière en mol. La quantité de matière دي solidité تاع المذاب. V le volume de la solution en litres ou là le volume de solvant ديال المذيب بحال بحال. Concentration massique كتفترق على la concentration molaire. La concentration molaire c'est la quantité de matière divisée par V et la concentration massique c'est la masse divisée par V. إلا شدينا هاد la masse جبدناها من هنا. La masse est égale à N multiplié par grand M. Donc c'est massique égale à N multiplié par grand M على V. هيا عوضنا هادي M فوا N هنا. صبحت N فوا M و V بقات في بلاصتها. إلا شدت N على V هاد N على V هي هادي. C'était ça. Donc on peut remplacer N divisé par V par C. Donc C massique égale à C fois M. L'unité de C massique égale à gramme litre moins 1. Un petit exemple. Bon هاد l'exemple ها هو. نتا خاصك تشوف العلاقات هاهم اللي غتستعمل ماشي زعما شي حاجة ديرو في البروية وعاد تشوف الجواب من بعد. Exemple 1. Calculer N, la quantité de matière de saccharose C12H22O11 dont le volume V égale à 500 ml de solution de concentration C égale à 4,42 10-2 mol litre moins 1. Deuxième question, calculer la masse M du saccharose nécessaire pour préparer cette solution. On donne M de C égale à 12 grammes mol moins 1, M de H égale à 1 gramme mol moins 1, M de O égale à 16 grammes mol moins 1. Troisièmement, calculer la concentration massique du saccharose. تطبيقات مباشرة des applications directes ديال هاد les relations. حنا بغينا N la quantité de matière de saccharose dans le volume V, attendez le volume V, égale à 500 ml de solution de concentration C. نشوف شنو عندي V و C. وبغينا N. Donc V و C وبغينا N. نستعمل هاد العلاقة. On va résoudre cette question par cette relation. بالنسبة à la deuxième cas, quelle est la masse M du saccharose nécessaire pour préparer cette solution? Donc là عندي N حسبتها هنا. là عندي N est égal à M divisé par M ونستنتج grand M. Calculer la concentration massique de saccharose, on peut faire de la relation ou bien de la relation اللي عجبني أنا. Donc غادي نجاوبو على N عندنا C وعندنا V نستعملو هادي.
Donc on a n est égal à c fois v جبناها من c égal à n على v استنتجنا بأن n égal à c fois v نقدروا نحفظوها بحال هكذا. كاين التلاميذ اللي كيحفظوا n égal à c fois v ou bien كيدير c égal à n على v. Donc la concentration عطاها لينا c'était 4,42 10 moins 2 le volume égale 500 millilitres. المليليتر ما نخدموش به غنحولو لليتر 10 moins 3 قيدها 1 millilitre égale à 10 moins 3 litres. Ça veut dire هادي كلها غادا تصبح 0,5. واحد الكالكيل بسيط غتعطينا n est égal à 2,21 10 moins 2 مول. دونك إلا رجعنا للإكزارسيس ديالنا هو هذا. رجعنا بزاف. هو عطانا سي وعطانا في استنتجنا العلاقة اللي عندنا. دونك بالنسبة لا دوزيام كيستيون قال لنا كالكيل لا ماس اون ان est égal à m sur m. دابا ان الي هاهي مبقاتش عندنا انكوني ولات معروفة. m égale à petit n multiplié par grand m. دونك m égale à n fois m. لا ماس مولير ديال السكروز ما عندناش. دونك هو عطاني لي ماس مولير اتوميك ديال شاك اتوم qui consiste saccharose. Donc avec M de C12H22M11 est égal à 12 multiplié par la masse molaire de C plus 22 multiplié par la masse molaire de H plus 11 multiplié par la masse molaire de O. هادو كيكونوا عندنا معروفين دابا راه بحال حفظناهم. هادو 12 هادي 1 هادي 16 ما كتبدلش بالنسبة لجميع لي زيكزارسيس. Donc des valeurs fixes. Donc la masse molaire égale à 12 multiplié par 12 plus 22 multiplié par 1 plus 11 multiplié par 16. Par la calculatrice, on trouve M égale à 342 grammes mol moins 1. La dernière question, مازال, on va remplacer هاد grand M 342 هنا ونستنتجو N. Donc هاد la relation أنا عاود كتبتها. ممكن انت ما تعاودش تكتبها حيت درتيها هنا. دونك ام ان هي 2.21 10 موان 2 ها هي ملتيبلي بار 342 اللي هي لا ماس مولير. دونك هذا تعطينا ام ايكال 7,56 غرام. La concentration massique, c'est quoi la concentration massique? C'était C massique égale à M divisé par V. نقدر نحسبها من هنا. هاهي لا ماس عندنا ولو فوليم عندنا هو 500 مليليتر. إلا بقيتو عاقلين حولناه تولي 0,5. دونك 7,56 divisé par 0,5 égale à 15,12 غرام لتر موان 1. دونك هكذا جاوبنا على السؤال الأول. بروميير إكزامبل عفوا. ندوزو l'exemple 2. Calculer la quantité de matière de l'eau dont le volume V égale à 100 cm3 de l'eau. دونك عطانا الماء قال لنا عندنا واحد الحجم 100 سنتيمتر كيب كيحسب لنا كمية المادة la quantité de matière. Deuxième question. Déterminer le volume V' d'un échantillon de plomb par Rassas. Le plomb ولكن يكونوا مكوبيه دوك في التلفازات تلقاهم بيضين كاوينو في الطابلوات ديالهم والرصاص يعني اللدون بالدارجة. La quantité de matière est N' égale à 5,51 mol, sachant que sa densité D égale à 11,4. Dans la densité de plomb, la densité très grande devant la densité de l'eau اللي هي واحد. Son unité. عطانا واحد المجموعة ديال المعطيات هنا. Troisième question. Le nombre d'atomes de plomb existe dans N' اللي هي كانت عندنا في هاد كمية المادة شحال عندنا le nombre d'atomes qui existe dans cet échantillon de 5,51 mol. Pour la première question, الماء عطانا عليها لو فوليم ولكن كنعرفو لا دونسيتي ديالو واحد وكنعرفو بان غو ديال لو ايت ايغال 1 غرام باغ مليليتر. درناها في الكور يمكن لينا نبرهنو عليها ونديرو غير غو كتساوي ام على في. الا اختارينا 1 لتر في ايغال 1 لتر فإن لا ماس هي 1 كيلوغرام وتخرج لنا غو هي 1 كيلوغرام على اللتر وكيلوغرام نحولو ب 10 على بوسونس 3
و تا الاخر نحولو الليتر الميليليتر اللي هي عاوتاني 10 بويسونس 3 غتختزل وتبقى لينا 1 غرام بار ميليليتر، والميليليتر هو السنتيمتر كيوب. Donc on a la masse volumique de l'eau, ρ est égal à 1 gramme par millilitre, 1 kg par mètre cube. شوف إلا درنا هنا الليتر راه غتكون هنا 10 على بويسونس 3 ولا غرام بار لتر. إلا درنا غرام بار مليليتر غتكون 1. نتا غادي تشوف أنا علاش اختاريت هادي، لأن المليليتر هو سنتيمتر كيوب باش تختزل. دونك غو إيكال ام سيغ في، هادي بالنسبة لجميع لي كور سواء سوليد ولا ليكيد ولا غاز، وحتى اللو كذلك الكتلة الحجمية لا ماس فوليميك سيتي لا ماس ديفيزي باغ لو فوليوم. دونك ام إت إيكال هاد ام هادي إت إيكال غو فوا في، ام هادي إلا بغينا هي غو فوا في، هاهي ام إيكال غو فوا في. بويسك لا كونتيتي دو ماتيير اللي بغينا غادي نشد هاد غو في في ونعوضها هنا. دونك ان إت إيكال ام سيغ ام، وتبقى لينا ان إت إيكال غو فوا في على ام. هادي راه برهنا عليها. دابا غير هادي ان لا كونتيتي دو ماتيير دلو، وهادي غو دلو، وهذا لو فوليوم دلو، هادي لا ماس مولير دلو. لو لا موليكيول دلو معروفة هي H2O، دونك خصنا نحسبو لا ماس مولير ديال H2O. شحال فيها من H جوج، شحال فيها من O واحد. دونك هي جوج في واحد لا ماس مولير دو O دو الهيدروجين هي بلس لا ماس مولير دو l'oxygène اللي هي 16، شتيها 16. دونك غتولي 18. دونك 18 غرام مول موان 1. دونك هادي 18 عاد في عندنا 100 سنتيمتر كيوب، وهاد غو غادي ناخدو 1 غرام بار ميليليتر اللي هي 1 غرام بار سنتيمتر كيوب باش تكون عندنا تختزل. دونك انا كتبت لك الوحدات 1 غرام بار ميليليتر، و 100 ميليليتر هي 100 سنتيمتر كيوب بحال بحال، وعندنا 18 غرام هي لا ماس مولير. الميليليتر غيمشي مع الميليليتر، والغرام غيمشي مع الغرام، وغتبقى لينا مول موانزا غطلع الفوق غتولي مول. دونك ان إيكال 5.55 مول. ان بريم إت إيكال غو فوا في، هادي خدينا نفس العلاقة اللي استعملنا قبيلة برهنا عليها بلا ما نعاودوها، فوا في على لا ماس مولير. وهنا هو عطاني دابا لا دونسيتي، هاتي نشوفو ليكزارسيس باش نفهموه. اكزامبل 2 ها هو. Déterminer le volume vrai d'un échantillon de plomb dans la quantité de matière N'. عطانا N'، عطانا la densité، وعطاني la masse molaire شتيها، وهاد العلاقة برهنت عليها. دونك عندي la masse molaire، عندي V بريم هي اللي بغيت، وعندي N اللي هي N بريم. دونك نقدر نستنتج V هي M فوا N على غو، وهاد غو عندها علاقة مع la densité D إيكال غو على غو دلو. هيا دي إيكال غو على غو دلو. غو دلو سميناها في الدرس غو زيرو، دابا نسميوها غو دلو. دونك دي دونك غو إت إيكال دي فوا غو دلو. هيا نجبدها من هنا وغادي نشد هاد غو ونعوضها هنا، فغتصبح لينا ان بريم إت إيكال غو اللي هي دي فوا غو دلو. هاد غو غادي نبدلها بدي و في بريم على ام، هنا خصني ندير في بريم. دونك هاهي ان بريم إيكال دي فوا غو بريم على ام. دونك في بريم تنسيت هنا بريم كذلك، في بريم هاد في بريم شنو غادا تساوي؟ هاد ام غتطلع عند ان بريم وغتضرب لينا في دي وغتقسم علينا على دي فوا غو. هادو اللي حدا في بريم اون هو غيصبحو اون با، و اللي با غادي يصبح لينا اون هو. ونعاودو دابا التعويض اللي فين ما كتدخل دي و غو داكشي خصك ترد البال لي زونيتي. دونك عندنا ان بريم بالمول 5.51 مول، لا ماس مولير 207.2 غرام مول موان 1 خدينا ديال لو بلومب. لا دونسيتي بدون سون يونيتي 11.4، و غو دلو خدينا غرام بار ميليليتر. علاش اختارينا هاد الوحدات؟ باش يمشي لينا المول مع المول، حيت هنا راه مقسوم على المول ان سيغ مول اللي هي المول موان 1، ويمشي لنا الغرام مع الغرام، ويبقى لينا الميليليتر لتحت، ومن غادي يطلع لينا الفوق غادي يولي لنا ميليليتر أس واحد اللي هي الميليليتر. دونك في بريم إت إيكال 100.14 ميليليتر. دونك كونتيتي دو ماتيير دي كور غازو. دابا غادي ندوزو لي كونتيتي دو ماتيير دي كور غازو. دونك فوليوم مولير دان غاز. Le volume molaire d'un gaz est le volume occupé par un mol de ce gaz. بحال فاش قلنا la masse
مولير قلنا هي لا ماس دين مول، تا لو فوليم مولير هي لو فوليم دين مول. غير بالنسبة لي غاز غادي نشدو واحد الإلقين اون فيول جوجي باغ اكزومبل عندها واحد لو فوليم، من كنوضعو في داك لو فوليم ان مول d'un espèce chimique gazeux, on dit que ce volume qui contient un mol s'appelle le volume molaire. Mais le volume molaire, elle dépend de la température et de pression de gaz enfermé dans l'enceinte, les محبوس في القنينة. Le volume molaire est indépendant de la nature du gaz, ما تتعلقش بالطبيعة ديال الغازات, mais elle dépend des conditions de température et de pression. Son unité est litre mol moins 1. إذن هو le volume molaire est indépendant de la nature du gaz. سواء حنا مثلا شدينا O2 وقارنا مع H2, O2 la molécule ديال ثنائي الأكسجين dioxygène est plus volumineux par rapport à la molécule de H2. يعني الأكسجين غليظة، هاد الموليكيل عندها حجم أكبر من لا موليكيل ديال H2 ثنائي الهيدروجين. ولكن من غنديروهم حنا العدد من 1 مول يعطينا العدد ديال H2 هو 6.02 10 على بوسونس 23، ومن غنشدو عاوتاني ديال O2 غيعطينا نفس العدد اللي درناهم في نفس القنينة بنفس درجة الحرارة نفس الضغط، غادي يكونوا كيحتلوا نفس الحجم، واخا وحدة غليظة على وحدة. شوية كونتراديكتوار مع الماكروسكوبيك. إلا شدينا باغ اكزومبل الأجسام غلاظ ووضعناهم في شي صال باغ اكزومبل غادي يخصنا واحد العدد أقل، ولكن إلا شدينا وحدين رقاقين صغيورين فغادي نحتاجو عدد أكثر نعمرو به ديك لاصال. لكن في لي غاز الميكروسكوبيك هادشي مخدامش، نقدو نشدو أعداد قد هادوك الرقاق قد هادوك الغلاظ، مثلا H2 رقيقين هاد لي موليكيل اللي اعتبرناهم صغيورين، و O2 غلاظين عليهم كبارين عليهم في العدد البروتونات والنيوترونات والإلكترونات غيحتلوا حجم أكبر، ولكن لا موليكيل عندها حجم أكبر، ولكن من غنحطو نفس العدد نفس الظروف لدرجة الحرارة والضغط يحتلوا نفس الحجم. معرف واش فهمتوا واش بغيت نقول ولا لا. Dans les conditions normales de température et de pression, T 0 degré et P 1 atmosphère, les 10 à peu près est égal à 1,013 10 à la puissance 5 pascal، اللي حولنا لباسكال. من كيكون عندنا هاد الشرط كيتسمى لو فوليم مولير V0 égal à 22,4 litre mol moins 1، كيتسمى لو فوليم مولير نورمال. الرمز ديال لو فوليم مولير V0 في هاد الحالة، ولكن اون جينيرال كنديرو V وهاد 0 كنعوضوها لتحت ب M. V0 est appelé volume molaire normal. على سميناه نورمال حيت هادي هما لي كونديسيون نورمال، من تكون درجة الحرارة 0 و P إيكال جميع الغازات الحجم تاع مول واحد هو 22.4 dans ces conditions. deux conditions هي la température 0 et la pression 1 atmosphère. لكن ما خصناش نرفعوا درجة الحرارة ولا نزيدو في البريسيون تتغير الأمور. Loi d'Avogadro d'Ampère. Dans les mêmes conditions de température et de pression, tous les gaz ont même volume molaire. نفس الفكرة سميناها la loi d'Avogadro d'Ampère. Relation entre la quantité de matière et le volume molaire d'un gaz. بغينا دابا العلاقة ما بين le volume molaire et la quantité de matière. نحفظوها. N est égal à V sur V molaire. N en mol, V en litre, V molaire en litre mol moins 1. هادشي بالنسبة لي غاز. نخليو هاد لا لوا دو بويل ماريوت حتى لا بروشين فوا، حتى لا تروازيام بارتي. On va maintenant terminer cette partie. دابا راه بحال رجعنا تقريبا مجمل الدرس ديال ترون كومان.